وتصالحنا، يا تصالحوا يا ما تصالحوش، سوق راسكم، والله العظيم ما فراسكم ما يتعبد. ما كنقولش تمثيل، انا ما قلتش لكم داكشي تمثيل، ماشي تمثيل، ولكن كاين une autre version، وكاين شي حوايج اللي ماشي من حقي نقولهم. ولكن غنقول لكم واحد الحاجه، كاينه واحد الحاجة غادي نقولها. شي ملي بنت كتزوج صغيره، اي وحده فيكم كتزوج صغيره، 20، 22، 24، 25، وكتبقاي خايضه في الدراري، في الحياه، في المشاكل الاسريه، في la famille، ما كنتيش فاهمه معاها، مع الراجل ما كنتيش فاهمه معاه، كيوصل واحد الوقت وغتكتشفي شنو هي السوشيال ميديا، وتقدري تكتشفي بافكارك ان oui، tu peux avoir un contenu، tu peux faire de l'argent، تقدري تصاحبي مع شي ناس ما غيليقوش لك، وغتبغي تعيشي حياة اخرى. Surtout ان après 10 ans de mariage راه الواحد كيعيا، surtout ملي كيكونوا 10 ans de mariage، كنقول لكم فيها المشاكل مع la belle-famille، كتعياي كتعيا، كدوز وكيبان لك à côté عندك l'opportunité ديري حوايج اخرى وتكوني حره وتكوني libre، من حقك، ماشي من حقك، ماشي زعما ماشي من حقك، من حقك. Je suis pas d'accord، للاسف انا je suis pas d'accord. داكشي كله اللي واقع انا je suis pas d'accord، حيت الا لاحظتوا، le problème ce n'est pas le mari à la base. Le problème, c'est la belle famille, c'est pas le mari. Et encore une fois, انا الا la belle famille ما مفاهماش معاها، soit je vais trouver، المهم بغيت صافي ندبر راسها. انا دويت، j'ai essayé de l'apaiser des deux manières اللي بغات، واش elle veut le divorce ولا elle veut revenir chez elle. J'ai compris que elle veut vivre sa vie. حيت دابا كاينين deux versions، انا je suis au milieu. كاينه la version ان ممكن السيدة تبغي ترجع لدارها وترجع لولادها كما شيء لم يكن، وكاين une autre version ديال non، elle a découvert شنو هي الحياة ديال السوشيال ميديا والفلوس اللي كاينين في السوشيال ميديا، والفلوس كيعطوك الحريه، كيعطوك الشهره، كيعطوك la liberté de faire ce que tu veux، et elle veut aller vivre sa vie. من حقها، les deux من حقها. صافي، دابا تدبر راسها، هي راه قاده بشغلها، elle a 34 ans، c'est pas une petite jeunette اللي غنوريوها اش دير وفران كتذبحوها. راه تبارك الله عقلها فيه ما يتقال، راه المحتوى ديالها كيبين بان السيدة راه ماشي هويعه وماشي ماشي ما كتفهمش، كتفهم، ولكن نتوما غتفهموا واحد النهار بان غتفهموا. الناس دايرين محتوى، انا منهم، ولكن انا هذا الموضوع ديما كنهضر عليه من 2016، انا كنهضر على هادشي، فهمت؟ من 2016 وانا المواضيع ديالي هو هادشي ديال الجواز والطلاق و la belle-famille واللي كيسخن على راسها واللي كنديروها قد راسنا، وزيد وزيد وزيد. Donc en fait, tout ça parce qu'elle veut vivre sa vie. Oui, il y a deux versions, il y a deux versions, mais je ne peux pas vous assurer laquelle est réelle. En tout cas, il y a deux. Mais ce dont je suis sûre, c'est qu'il y a la version elle veut vivre sa vie. وهي هادي كيف قلت لكم، ملي كتزوجوا صغيرة كيوصل واحد المدة après 10 سنين، 15 عام، بزاف كيسخن عليهم راسهم. صافي، كتبان لك الحرية ديال انستغرام والمحتوى، تيك توك العاقه، يوتيوب العاقه، ما انا نبقى جالسة مع الراجل والمشاكل والصداع ديال الدراري، شدو، bye bye، j'ai d'autres choses à faire. Je comprends. و سلكات هاد القضيه، الله يسهل عليها، سلكاتهاش غتعلم درس في الحياه. Au bout d'un moment، سمعوا لي بزاف، سمعوا لي مزيان، مني انا هادشي انطلاقا من الاغلاط ديالي ومن الكوارث ديالي. كتصاحبي مع شي ناس اللي ماشي من الفئة ديالك، كنهضرش على فئة خايبه، فئة زوينه، غير ماشي من الفئة ديالك، كاين نص ساعه. انا بالنسبة ليا مراة مزوجه وعندها وليداتها كدير واحد le contenu اللي كيتماشى مع داك الزواج ومع الزوج ومع احترام الزوج ومع احترام la belle-famille. D'accord؟ متفقين؟ اللي ما كنتش متفقين قولوا لي ما متفقينش. ملي كتروني le cadre، كتدخلي مع الجواج الناس اللي ما مجوجينش، الناس اللي عندهم محتوى في شكل في جهة اخرى، الله يعطيكم الستر. حنا كنكونوا مسؤولين على الاغلاط ديالنا. الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم الستر. اي حاجة كنديروها راه كنكونوا مسؤولين عليها. بركة من la victimisation. Il y en a marre de la victimisation، il y en a marre de croire. بعدين نتوما اللي في السوشيال ميديا، البنات، ناري يا مايا كنبكي من الصباح. نتوما مالكم؟ باغي نخرج على من تبكيو وعلى ايش تبكيو؟ داكشي علاش هاد المحتويات كيصدقوا مزيان، لان الشعب المغربي شعب مريض، الاغلبية ديال الناس كيعيشوا la dépression. ملي كتعطيهم في السوشيال ميديا واحد الوجبة فيها la toxicité وفيها البكا وفيها الالم وفيها الصداع والعدوزه وهذا الشيء، oh là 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 là، c'est tasty، c'est très succulent، c'est très juteux comme موضوع. ويزيدوا لها فيها اخرين، لا خلي ستوريات، لا خلي هادي. واش عباد الله نخليو الهضرة ديال راه كاين les coachs. انا c'est ce que j'ai dit، سيرو les coachs. علاش انا غادي نستشر مع وحده اخرى في السوشيال ميديا؟ انا براسي ما تستشرش معايا، انا براسي ما تسولينيش، وانا براسي كاع ما نهضروا كاع مع بعضياتنا. ولكن نفترضوا عمر عليك راسك، ماشي نفترضوا، ملي يعمر عليك راسك ويبدا من هب ودب يعطيك في الراي ديالو، تا انا شاركيني معاهم، تا انا من هب ودب، تا انا زيديني معاهم. نقطع راك في السوشيال ميديا. بنت خالتي، احسن psychologue، احسن coach، ندير séance هنا، séance هنا، نخمم tranquillement، نمشي لالا ناخذ اوتيل، ناخذ اوتيل هذاك ديال 400 درهم الليلة بوحدي، ونفصل ونخيط اش باغا ندير. وعلاش انت كديري فيها فاهمه وكلشي؟ ما كنديرش فيها فاهمه وكلشي. انطلاقا من التجربة ديالي كنشارك الراي ديالي، اللي ملي كيكون شي موضوع في السوشيال ميديا ومني شي وحده او شي واحد كيعطينا علاش نهضروا في السوشيال ميديا غنهضر. بغيت تسد ليا فمي، و surtout هاد المواضيع. اوتيل ب 200 درهم نجلس غير بوحدي ونتصنت لعظامي. واش عباد الله كاين شي واحد يتشاور مع هذوك الناس اللي كيبغيو يوكلوا في السوشيال ميديا؟ هي تتبان لي نيا quand même، سمحوا لي، لا نقولها لا في وجهها، ما نياش. المحتوى ديالها ماشي ديال شي وحده اللي نيه، المحتوى ديالها ديال شي وحده كتعرف اش كدير وكتعرف اش كتقول. سمحوا لي، شيك شوب نيه، شيك شوب نيه، وقلتها لها، قلت لها انت خشيمه، انت شيك شوب بنت باب الله، شيك شوب نيه. oui ايمان، لا ايمان بعقيلها وراسها عامر وعارفه اش كدير. سمحوا لي نقولوا ترون عليها راسها وسخن عليها راسها في هاد الايام الاخرى، elle a le droit، mais ندوي عليه ونجيو عليه. انا قلت لها غير مسحي les stories، ودابا كنت باغا ندوي كدويوني. هي عاودات لك وجيتي كتفرجيها، حشومه. كنعاود داكشي اللي سمعت عند الحكومه، كنعاود داكشي اللي من السطح، اما ما نقدرش انا نعاود داكشي اللي قالت لي بيني وبينها. ها تردونا الدراري صغار. داكشي اللي قالت الحكومة فيه الكفايه، شنو السبب، شكون دخل في المشكل وعلاش وقع المشكل. كتخليو داكشي اللي تقال وتجي تحطوا عليا انا حكا قالت ليا. داكشي اللي قالت لي باقي بيني وبينها، مازال ما قلتوش وما غنقولوش، ماشي شغلي. mais في هذاك الشيء اللي في السوشيال ميديا هو اللي كان نرمم لكم به le puzzle. وانا عاود نقول لكم، اختي مزوجه ولا عند مزوج عنده الدراري، فوت عليه واحد المجموعة في السوشيال ميديا، ce n'est pas la peine. اللي كيبغي الحرية راه جات الحريه، راه باينة كيفاش دايره. واللي كيقول سبابها فلان، سبابها فلان، سبابها اختيارات. نتوما مالكم كتبغيو تلصقوا الاسباب في الاخرين؟ راه حنا هما السبب في مشاكلنا، راه حنا بوحدنا كنديروا مشاكلنا. لا سبابها فلانه، لا اختي، سبابي اختياراتي، اختياراتي مدمرة حياتي كذلك. هي هذه. على كاين شي واحد كيتصاحب مع شي واحد بزاز منك؟ حنا اللي كنختاروا شكون غندخلو، شكون غنهضروا، شكون سبابنا. حنا اللي كنديروا داكشي بيدينا، حنا اللي responsables. علاش كتبغيو تلصقوها في البراني؟ على شي حد لصق فيها بزز؟ حتى حد ما لصق فيها بزز. الواحد كيبغي يخمم تخمامو ويدير شرع يديه، كترجع من بعد في المشاكل، وخصنا نتحملوا مسؤولياتنا. الله يعطيكم السر، ديما كتبغيو تهربوا من المسؤولية ديالنا. لا صاحبتها هي اللي خرجت عليها، وعلاش صاحبت معاها كاع اصلا؟ دابا تقول تصالحنا، يا تصالحوا يا ما تصالحوش، دبر راسها. كاينه واحد la stratégie زوينة ديال الواحد اللي كيبغي éviter المشاكل، استفاده من الناس اللي داروا المشاكل والكوارث في السوشيال ميديا. منهم انا استفدت من الكوارث ومن المشاكل اللي درت بيدي في السوشيال ميديا، وكتنساو هادشي وكتبقاو تاني غاديين، الريح اللي جات تديكم. J'ai fait des درت مشاكل énormes غير بوحدي في السوشيال ميديا، ومالي؟ حيت ما خممتش مزيان. نعاود نقول لكم، حنا نتحملوا مسؤولياتنا، حيت ما فكرتش مزيان، حيت ما ديتهاش في l'intuition ديالي الاوليه. حتى حد انا ما تصاحب معايا بزز، بيديا. Elle a la même déception. Tu ne peux pas comparer mon histoire avec son histoire. C'est incomparable. المحتويات جوج المشاكل complètement différents. Elle connaît pas assez ce monde des réseaux sociaux. Tu te trompes. Tu te trompes. علاش les réseaux sociaux نتوما بان لكم فيهم الفرح؟ من نهار بداو les réseaux sociaux، من نهار ولاو les approches في les réseaux sociaux، بانت لكم فيهم شي حاجة مزيانه؟ Bah oui, il faut qu'on soit clair، il faut qu'on soit clair. انا je voulais، انا في الصباح نقول لكم هذه، انا je voulais la soutenir ce matin وهضرت معاها pour la soutenir. Elle en fait qu'à sa tête, elle a plus mon soutien. Voilà, on fait. Chacun assume ses erreurs. Je voulais vraiment l'aider dans tous les choix اللي بغات دير. قلت لها step by step. اولا مسحي ستوريات، ديك الهضرة ما عندك ما ديري بها.